يعطيكم العافيه. تشارلي تشابلن مره حكى نكته امام الجميع، ضحكوا الجميع، عادها مره ثانيه ضحك شويه، عادها مره ثانيه ولو واحد ضحك. فبعديها حكى بكلمه جميله جدا، اذا ما قدرت تضحك على نفس النكته عده مرات، ليش بتبكي لنفس الهم والمصاب مرات ومرات ومرات؟ استمتع كل لحظة وكل دقيقة في حياتك. تشارلي شابلن مات قبل 125 سنة، ولكن ترك ثلاث جمل رائعة جدا، منها الأولى: لا يوجد شيء دائم في هذه الحياة، حتى مشاكلنا مش دائمة. ثانية: حب المشي تحت المطر، لأنه دائما يخفي الدموع التي لا تريد أن يراها الناس. والثالثة: أكثر يوم بتضيعه في حياتك هو اليوم اللي ما بتضحك فيه. ابتسم، ما عاش اللي زعلك. مراكم.